هنا قناة صدى الحكاية، حيث لا تروى الأخبار كما تسمعونها، بل كما تحدث فعلاً خلف الكواليس. في أقل من 24 ساعة تغير شكل العالم. ناقلة نفط روسية تنتزع بالقوة من عرض المحيط، رئيس دولة يخطف من قصره ويحاكم في أمريكا، تهديد علني بالاستيلاء على جزيرة تابعة لدولة عضو في الناتو، وحشود عسكرية أمريكية تتحرك شرقاً استعداداً لمواجهة قد تشعل المنطقة بالكامل. مشاهد لو عرضت بلا سياق لظننت أنك أمام فيلم خيال سياسي، لكن الصادم أن كل ما ستسمعه الآن واقع يجري أمام أعيننا، ويشير إلى أن العالم دخل مرحلة كسر الخطوط الحمراء بلا عودة. نبدأ من أخطر لحظة بحرية شهدها العالم في السنوات الأخيرة. ناقلة نفط تدعى بيلا 1، واحدة من ناقلات ما يعرف بأسطول الظل الذي تستخدمه روسيا وإيران وفنزويلا منذ سنوات للالتفاف على العقوبات الدولية. هذه الناقلة خرجت من السواحل الفنزويلية وكانت مرصودة منذ أيام من قبل الأسطول الأمريكي. المطاردة استمرت عبر الأطلسي، وما اقتربت القوات الأمريكية من فرض السيطرة حاولت السفينة شراء الوقت برفع العلم الروسي في خطوة قانونية كان من المفترض أن تمنحها حصانة دولية. لكن ما حدث بعدها كان صادماً. روسيا أرسلت غواصة نووية وسفناً حربية لتأمين الناقلة في رسالة واضحة بأن الاقتراب منها خط أحمر. الرد الأمريكي لم يكن تراجعاً، بل تصعيداً غير مسبوق. مروحيات للقوات الخاصة الأمريكية هبطت مباشرة على سطح الناقلة وسيطرت عليها خلال دقائق، واستولت على الشحنة بالكامل رغم الحماية الروسية. لأول مرة في التاريخ الحديث تستولي الولايات المتحدة عسكرياً وبالقوة على أصل مرفوع عليه العلم الروسي. هذه ليست عملية تفتيش وليست إجراء قانونياً، بل كسر صريح لقواعد الاشتباك التي منعت صداماً مباشراً بين القوى الكبرى لعقود. الرسالة كانت واضحة: لا خطوط حمراء بعد اليوم. وبينما كان العالم يحاول استيعاب ما جرى في عرض البحر، خرج الرئيس الأمريكي دونالد ترامب بتصريحات لا تقل خطورة. ترامب أعلن أن فنزويلا ستسلم الولايات المتحدة ما بين 30 إلى 50 مليون برميل نفط تباع بسعر السوق، لكن العائدات ستكون تحت السيطرة الأمريكية المباشرة. ثم أضاف بوضوح غير مسبوق أن خطأ أمريكا في العراق حين تركت النفط لن يتكرر في فنزويلا. هنا سقط آخر قناع: لا ديمقراطية، لا حقوق إنسان، لا حرب على المخدرات. القصة نفط وسيطرة ومنطق القوة. ترامب لمح صراحة إلى أن التدخل قد يمتد إلى كولومبيا وكوبا وحتى المكسيك، في إطار ما وصفه بإعادة تفعيل مبدأ مونرو. وفي خضم هذا التصعيد انفجرت أزمة جديدة في شمال العالم. الولايات المتحدة بدأت مفاوضات مباشرة مع سلطات جزيرة غرينلاند، متجاوزة الدنمارك المالكة الشرعية للجزيرة وعضو حلف الناتو. تصريحات رسمية أكدت أن واشنطن ترى أن الدفاع عن الجزيرة يجب أن يكون أمريكياً، وأن ضمها مسألة وقت. وحين سئل أحد مستشاري ترامب عن احتمال الاستيلاء العسكري، جاء الرد صادماً: لا أحد يستطيع محاربة أمريكا من أجل غرينلاند. الدنمارك لم تصمت هذه المرة. وزارة الدفاع أعلنت بوضوح أن أي محاولة لفرض أمر واقع بالقوة ستقابل برد عسكري فوري، وأن عقيدة الجيش الدنماركي واضحة: إطلاق النار أولاً ثم طرح الأسئلة لاحقاً. الرسالة كانت مباشرة: غرينلاند خط أحمر ولسنا فنزويلا. وفي الخلفية كانت مؤشرات الحرب تتحرك بصمت. عشرات طائرات التزود بالوقود وطائرات نقل عسكري ثقيل من طراز C5 و C17 انطلقت من قواعد أمريكية وبريطانية نحو الشرق الأوسط. محللو الاستخبارات المفتوحة أكدوا أن هذه التحركات لا تكون إلا تمهيداً لعملية عسكرية واسعة وسط تصاعد التهديدات ضد إيران. تصريحات السيناتور لينزي غراهام زادت المشهد توتراً حين وجه رسائل مباشرة للقيادة الإيرانية، محذراً من عواقب الاستمرار في قمع الاحتجاجات، ومشيراً إلى أن المساعدة قادمة. تقارير أخرى تحدثت عن استعدادات إيرانية قصوى ونشر منظومات رادار جديدة تحسباً لضربة محتملة. وسط هذا الجنون جاءت الصدمة الأكبر من أمريكا اللاتينية. الرئيس الفنزويلي نيكولاس مادورو يظهر داخل محكمة أمريكية.
الرجل خطف من بلاده في عملية معقدة نفذت بعد أشهر من التخطيط وبمشاركة مئات من عناصر الاستخبارات الأمريكية. تم نقله إلى سجن متروبوليتان ديتنشن سنتر في بروكلين المعروف بسمعته المرعبة، حيث يحتجز أخطر مجرمي الولايات المتحدة. التفاصيل التي تكشفت لاحقاً أشارت إلى خيانة داخلية. مصادر تحدثت عن تورط عناصر من فريق الحماية وعن اختراق أمني سمح بتحديد موقع مادورو بدقة. الأخطر أن الجيش الفنزويلي لم يتحرك، بل وافق على تنصيب نائبة الرئيس رئيسة مؤقتة في خطوة لم تكن لتتم دون ضوء أخضر أمريكي. الصين وروسيا لم تقفا صامتتين. بكين أعلنت دعمها الكامل لفنزويلا ووصفت احتجاز السفن والاستيلاء على الأصول بأنه انتهاك خطير للقانون الدولي. روسيا من جانبها شهدت تصاعداً في نبرة الغضب داخل مجلس الدوما مع مطالبات برد قوي، بينما لوحت واشنطن بعقوبات تطال أي دولة تشتري النفط الروسي. نحن هنا لا نتحدث عن حادثة منفصلة، بل عن مشهد عالمي جديد. قوة تفرض إرادتها بالقوة المباشرة، تعيد إحياء عقائد استعمارية قديمة، وتتعامل مع العالم بمنطق من يستطيع يفعل. مع بداية عام جديد تتكسر القواعد واحدة تلو الأخرى: الاستيلاء على ناقلات، خطف رؤساء، تهديد دول حليفة، وتحركات عسكرية واسعة، كلها مؤشرات على أن العالم يقف على حافة مرحلة شديدة الخطورة قد تعيد رسم الخريطة السياسية بالقوة. وفي تطور لافت داخل أروقة المحكمة الفيدرالية في منهاتن، كشفت مصادر قضائية أن فريق الدفاع عن الرئيس الفنزويلي المخلوع نيكولاس مادورو يستعد لتقديم دفوع قانونية معقدة ترتكز بشكل أساسي على الطعن في شرعية عملية الاعتقال ذاتها، وليس فقط في مضمون الاتهامات الموجهة إليه. ويتوقع أن يدفع محامو مادورو بأن ما جرى يشكل سابقة خطيرة في العلاقات الدولية، لما يحمله من دلالات على تجاوز السيادة الوطنية لدولة عضو في الأمم المتحدة عبر تنفيذ عملية عسكرية خاطفة داخل أراضيها دون تفويض دولي أو قرار قضائي عابر للحدود. وبحسب مطلعين على مجريات الجلسة المغلقة التي عقدت عقب المثول الأولي، فإن القاضي الفيدرالي شدد على أن المحكمة في هذه المرحلة لن تنظر في الأبعاد السياسية أو الجيوسياسية للعملية، بل ستركز حصرياً على الوقائع الجنائية الواردة في لائحة الاتهام، والتي تتضمن اتهامات بتنسيق عمليات تهريب مخدرات على نطاق دولي وتوفير غطاء سياسي وأمني لعصابات مسلحة مصنفة إرهابية وفق القانون الأمريكي. في المقابل، أكدت مصادر في وزارة العدل الأمريكية أن القضية لا تستهدف الدولة الفنزويلية كمؤسسة، بل أشخاصاً بعينهم متورطين بحسب الادعاء في تحويل فنزويلا إلى ما وصفته بدولة عبور مركزية لشحنات المخدرات المتجهة إلى الولايات المتحدة، مستفيدة من الحصانة السياسية والنفوذ العسكري داخل البلاد. وعلى الصعيد الميداني، تزامن نقل مادورو وزوجته إلى المحكمة مع إجراءات أمنية غير مسبوقة في محيط منهاتن السفلى، حيث أغلقت عدة شوارع رئيسية وانتشرت وحدات اتحادية مدججة بالسلاح، في مشهد أعاد إلى الأذهان محاكمات تاريخية لزعماء متهمين بجرائم عابرة للحدود. وقد رصدت عدسات الكاميرات لحظات دخول المتهمين إلى قاعة المحكمة وسط صمت مطبق، دون أي تفاعل مع أسئلة الصحفيين أو الهتافات المتباينة خارج المبنى. دولياً لا تزال ردود الفعل تتصاعد، إذ عبرت عدة دول في أمريكا اللاتينية عن قلقها البالغ من تداعيات القضية، محذرة من أن فتح هذا الباب قد يعيد رسم قواعد التعامل مع الرؤساء السابقين والحاليين خارج أوطانهم، في حين رأت أطراف أخرى أن ما جرى يمثل رسالة واضحة مفادها أن الحصانة السياسية لم تعد درعاً يحمي من الملاحقة في قضايا الإرهاب والاتجار بالمخدرات. ومع ترقي الجلسة المقبلة المقررة في 17 من مارس، تبقى الأنظار متجهة إلى ما إذا كانت هذه القضية ستتحول إلى محاكمة جنائية تقليدية أم إلى معركة قانونية وسياسية طويلة قد تعيد تعريف حدود العدالة الدولية ودور الولايات المتحدة في فرضها خارج أراضيها. سنواصل في صدى الحكاية متابعة تطورات هذا الملف الشائك لحظة بلحظة، ونضعكم أمام كل جديد بالصورة الكاملة دون تهويل أو تهوين.